دونك السلام عليكم. بزاف الناس كيسولوا على التمارين. انا حطيت الكور في الشان ديالي، ولكن ما كملتش الكور. علاش؟ حيت كاين اللي كيسول على الريفيزيون، المراجعه الفرد. دونك كاينين تمارين وكاينين فروض منزليه. دونك هذا بروميير اكزرسيس اش قال كومبليت لو دوكس اون اوتيليز لي مون سويفون. عندنا فيفون، عندنا نون فيفون، عندنا فون، عندنا فلور، وعندنا سول، وعندنا ميليو ناتورال. خاصكم تعرفوا فيفون اللي هو كائن حي، نون فيفون اللي هو عنصر غير حي ولا غير حي، وعندنا فون هو لونسومبل دي زانيمو، يعني مجموعه ديال الحيوانات كنسميوهم الفون. الفلور لونسومبل دي فيجيتو. سول اللي هو التربه، والميليو ناتورال هو الوسط الطبيعي. دونك قال لي نوتر انفيرونمون اي فورمي دو بلوزيور بطبيعة الحال، بلوزيور ميليو ناتوريل، يعني غنديرو 6 هنا. وي chacun entre eux est constitué de composants. Un composant vivant بطبيعة الحال زعما مكون دو كومبوزون، يعني مكونين. ان كومبوزون، وكنجيو نشوفوا الجمله اللي من موراها كاتب لي فورمي دي زانيمو، سيتادير لو كومبوزون فيفون اي دي فيجيتو. دي زانيمو قلنا لي زانيمو هما الفون، يعني لونسومبل دي زانيمو هو 3. اي دي فيجيتو اللي هو لونسومبل دي فيجيتو نابيل الفلور اللي هي 4. Et une composante non vivant, c'est-à-dire 2, comme l'air, l'eau et le sol, اللي هو 5. مزيان. Donc on passe maintenant l'exercice 2, mettons en ordre نديرو l'étape pour étude de microfaune de sol. زعما باش نقراو هذوك الحيوانات اللي كتعيش في التربه كنديرو واحد ليتاب. اول حاجه عندنا رياليزي، غنقراهم كاملين. رياليزي ان ديسان دو لوبسيرفاسيون سور ان بابيي دو بلون، قالك دير الرسم في واحد الورقه بيضاء ديالك. ريكوبيري ان اشانتيون دو سول، جمع عينه ديال التربه. ايزول الميكروفون باغ لاباري دو بيرلاز، اعزل هاد المكونات ولا اعزل هادوك الحشرات الصغيورين باغ لاباري دو بيرلاز. اوبسيرفي او ميكروسكوب دون لو لوب بينوكيلار، لاحظها بالمكبر الزوجي. لا لوب بينوكيلار هو المكبر الزوجي. دونك اول حاجه غتكون عندنا هي récupérer, يعني نجمعوا هاد l'échantillon. Deuxième étape, isoler par l'appareil de Berlez. Troisième étape, غنديروا la loupe binoculaire pour observer، غنشوفوهم بلا loupe binoculaire المكبر الزوجي. ثم quatrième étape غنديروا الرسم ديالهم في البابي بلون. مزيان. غنمشيو دابا ل troisième question ou bien troisième exercice relié par une flèche، يعني صل بسهم les termes du groupe A. الجروب A مع الجروب B. كاين zooplancton، كاين microfaune، كاين unicellulaire، كاين pluricellulaire. كاين les êtres vivants finis qui vivent dans le sol، les êtres vivants formés par plusieurs cellules، les êtres vivants formés par d'une seule cellule et les êtres vivants animaux visibles qui vivent dans l'eau. Donc قالك zooplancton. Les zooplanctons هما les êtres vivants animaux vivent invisibles qui vivent dans le sol. يعني غنديرو الأولى. دونك غنديرو الأولى مع الأخرى. اسمحوا لي نعاودها باش تبان، حيت بحال درت في الثاني. غنديرو الأولى مع الأخرى. دونك زون بلاكتون هما لي زيتر فيفون، الحيوانات اللي انفيزيبل اللي كتعيش في الماء. مزيان. ميكروفون هما لي زيتر فيفون كي فيف دون لو سول. يعني غنديرو الثانيه مع الاولى. unicellulaire c'est-à-dire formé par une seule cellule، يعني unicellulaire واحد الخليه كيتكون من خليه واحده. دونك الثالثه مع الثالثه. وي. ثم بقات لينا pluricellulaire c'est-à-dire يتكون من خلايا ولا بليزيور سيلول، بزاف ديال الخلايا. دونك غنديرو 4 مع 2 صافي. كنظن كلشي مفهوم. نعم. C'était 4 exemples pour chacun de 2 types de milieux naturels. Donc les milieux aquatiques يعني الأوساط المائية، والميليو تيرستر الأوساط البرية ولا القارية. دونك المائية نقدروا نكتبوا لاك، ريفيير، لاك هي ضايا، ريفيير اللي هو نهر. نكتبوا مثلا فلوف اللي حتى هو نهر ولا واد.
نكتبوا مثلا لي زوسيون اللي هما المحيطات، لا مير اللي هو البحر اكسيتيرا. لا تير غنكتب مثلا لا فوغي، غنكتب مثلا ديزيرت اللي هي الصحراء، لا فوغي هي الغابة، ديزيرت هي الصحراء. غنكتب مثلا هذا لي سافان بحال البراري مثلا. غنكتب مثلا لي مونطان اللي هما الجبال. مفهوم؟ دونك الوسط المائي والوسط البري. الوسط المائي كيكون فيه نسبة الماء بزاف تنسميوه ميليو اكواتيك. الوسط البري كيكون فيه نسبة ديال التغيس مرتفعة كنسميوه الوسط القاري او التغيس. l'exercice 5 répondre par vrai ou faux et corriger les propositions fausses. Donc le microscope est un appareil pour observer les microphones de sol. قالك المجهر كنستعملوه باش نشوفوا هذوك شنو هما بالعربيه، الحشرات الصغيره اللي كتعيش في التربه. دونك فو microscope, on utilise le microscope pour observer les éléments invisibles à l'œil nu. Donc اكتب F faux الاولى faux. الثانيه l'appareil de Berlez permet de isoler les microphones de sol. oui قالك جهاز بيرليز كيساعدنا باش كنعزلوا الكائنات اللي كتعيش في التربه. vrai صحيح. La loupe binoculaire permet d'observer les êtres vivants invisibles à l'œil nu. La loupe binoculaire هو المكبر الزوجي، راكم غتكونوا شفتوه مع الاستاذ ديالكم ولا الاستاذ ديالكم. دونك كيساعدنا باش كنشوفوا لي ميكروفون اللي كتعيش في الصول، ماشي شي حاجه انفيزيبل ا لو ني. انفيزيبل يعني لا ترى بالعين المجرد. دونك غنكتبوا عليه فو. La microfaune est l'ensemble des animaux fins qui vivent dans l'eau. Faux, حتى هي faux. لا الميكروفون هما l'ensemble des animaux qui vivent dans le sol. Faune est l'ensemble des animaux d'un milieu naturel. Vrai. قالك الفونا بالعربية سميتها الفونة. الفونة هي مجموعة من الحيوانات التي تعيش في الوسط الطبيعي. صحيح. Zooplancton sont les végétaux microscopiques de l'eau. قالك zooplancton هما les végétaux ورا زو فاش كتفكركم من حديقة الحيوانات بطبيعة الحال. هما قالوا لي لي زون بلاكتون هما لي فيجيتو اللي المجهرية، يعني فيجيتو النباتات المجهرية اللي كتعيش في الماء. فهي خطأ، فهي الحيوانات المائية. دونك لي زانيمو ميكروسكوبيك. دونك غنكتبوا عليها فو. مزيان. دونك اون باسي على ليكزارسيس 6. كنحاول ما نطولش باش ما يجيش الفيديو طويل. ليكزارسيس 6 عندنا كل واحد نديرو الغول ديالو. بلوك نوت ستيلو pour prendre les informations ou bien pour noter les informations. دونك باش نكتبوا لي زانفورماسيون بلوك نوت. جمال بور اوبسيرفي لي زانيمو باش كيبانوا لينا. الجمال هو المنظار باش كنشوفوا لي زانيمو. لي بوكو بيان لي ساشيت بور كونسيرفي لي زيشانتيون باش نحافظوا على العينات. الكارت اي لو بوسول بور لوريونطاسيون دون ليسباس، يعني باش نتجولوا في المنطقه. هادو راه كاملين عندي في الكور اللي كنت شرحته، راه كاملين. بالنسبه اللي بغى يشوف كيفاش كيتكتبوا يمشي يقلب عليهم في الكور كاينين. دونك كارت بوسول قلنا لوريونطاسيون التجول في المنطقه. غنمشي ليكزارسيس 7 هو الاخر. اوردوني لي زيتاب دو لا بريباراسيون دوبسيرفاسيون ميكروسكوب اوبتيك فيتال دي سيلول فيجيتال دو ليبيدارم دونيون. يعني غنشوفوا ترتيب ديال ملاحظه مجهريه، كيفاش غنديروا البريباراسيون واحد الملاحظه مجهريه باش نشوفوا ليبيدارم دونيون خلايا. دونك سمحوا لي غنكمل. هنا عندنا بوزي لا لام سور لا بلاط دو ميكروسكوب اوبسيرفي لو كولور. قالك حط هذيك البريباراسيون ديك لام هي الصفيحه فوق من فوق من المجهر، ودير لوبسيرفاسيون بار لوكولار بالعينيه. عاوتاني بريليفمي ان مورسون دو ليبيدارم يعني اكسترن دو لونيون. غناخذ واحد القشره ديال البصل. سي اجوتي اون غوت دو كولورون اي بوز دو لام، يعني نزيدوا عليها واحد الملون ونحطوا عليها لاميل اللي هي الصفيحه. اي بوزي دو مورسو بوزي دو مورسو بريليفي سور ان لام فيغ. غنحطوا هذاك المورسو ديال
المورسو اللي خدينا ونحطوه فوق اللام اللي هي الصفيحه. دونك الترتيب هو كالتالي. اول حاجه غناخدو بريليفمون دان مورسو دو ليبيديرم، هي هذه الاولى. ثاني حاجه هي دي. ثالث حاجه هي نزيدو عليها واحد الكولورون فيتال باش يبان لينا. اخر حاجه غنحطوها في الميكروسكوب اوبتيك هي باش نشوف. نتمنى ما نكونش طولت عليكم ونتمنى تكونوا فهمتوا.